بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على رسول الله دابد ويروتك رسول الله سلام نجاي برحمة بوسي بليسك جهنم سلامة حديث تكون سيفما ربي جت لله تعالى رب ما بجتش أتلي رب ما بجتش لجفد ثواب الترجتة كناف أدين أبا هريرة راودي فمي أنا أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي نجن من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رسول عليه الصلاة والسلام نمني قرتي رمضان صومني إيمانا قرتي رمضان خنا صومني واحتسابا على الله حال قرتي رب رت حساباتين ثواب إذا قرتي رب بربادا حالتين قرتي نمتجان صومني جا فغفر له رب سبحانه وتعالى إساب أرارما ما تقدم من ذنبه دلي إسر قرتيغا وان دبرسيم رب كي سبحانه وتعالى إساب أرارما ربي نسا كنافو بليين إسلاما رمضان قرتيغا ورى الراقي بالمسن ورى إيمانا دابته ربي رتي قرتيغا حساب تسر ربي نها قدو نمني قرتيغا حديثني رسولا قنبرا جيسي شير لايك كومنتي قدودان يو قرتيغا فولو تنافارا وتاتن gartee duuba bakka santuquudhan bakka mallattoo eda'uudha santuquudhan akka gartee tabiraati gartee duuba oduu rasuula alayhi salaatu wassalaam isin dadhaqqabdu wanni godhaadhan jedha isiisan godhaadhan jedha buleeyyin islaama kanaafuu nagaa yaannaa jiraadha assalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu